السلام عليكم. هماتين اسف على التأخير، بس تعرفون دراسة وظروف. اليوم رجعنا لكم بفيديو انتاج طيور الحب. بسم الله نبدأ. هاي اول بياضة، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على 4 بيضات وفرخ واحد. ولله الحمد تم الإنتاج الوجبة الرابعة لطائر الحب. البياضة الثانية. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا 4 بيضات وكمان فرخ واحد. طبعا هاي الأفراخ وهاي البيضة واحد وهاي البيضة واحد، تقريبا يومين منفقسا. اي تقريبا يومين منفقسا. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا هو فراخ البادجي، عمره تقريبا يوم أو يومين ولله الحمد. ننتقل إلى البياضة الثالثة. ست بيضات. طبعا هاي الأنثى مالت هاي السنة، وأول بياض لها 6 بيضات، وما شاء الله كلهن مخصبات. أول بياض لها كلهن مخصبات. الأنثى مال هاي السنة ولله الحمد. إن شاء الله كل أسبوع النوم نصور لكم الأفراخ ونموهم. هاي 3 بيضات. عفوا 3 بياضات. هنا 6 بيضات، وهنا 4 بيضات وفرخ من طائر البادجي، وهنا كمان 4 بيضات وفرخ من طائر البادجي. تم الإنتاج بعون الله. سوف أقوم بإرجاع إلى القفص.